www.mamadoodle.com. السلام عليكم على كل اللي بيشوفوني واهلا بمتابعين مطبخ شطورة. النهارده ان شاء الله في مطبخ شطورة هنعمل مع بعض صنف حلو لذيذ جدا بجد، لما تجربوه مش هتبطلوا تعملوه. محتاجين لوصفتنا معايا نص كيلو دقيق متعدد الاستخدامات، 125 جرام زبدة، كوباية زبادي اللي هي الياغورت، وبعد ما اخد الزبادي منها هعاير بيها زيت ولبن. معايا خميرة حلويات بيكنج باودر، بيضاية واحدة، فانيليا سايلة ممكن تستخدمي البودر لو هي اللي متوفرة عندك، معايا نشا، ومعايا مكسرات مشكلة. وطبعا هستخدم شربات الحلويات اللي هو القطر او الشيرة، اللي هو عبارة عن كوبايتين مية، كوبايتين سكر، وعصرة نص ليمونة، ونسيبهم لمدة 20 دقيقة على النار. هو ده اللي انا محتاجاه علشان وصفتنا النهاردة. تعالوا نشوف مع بعض هنعملها ازاي. هجيب بولة كبيرة وهحط كوباية الزبادي، وزي ما قلت لكم بنفس الكوبايه دي هعاير زيت ولبن اهو كده. بصوا عايرت الزيت، برضو هعاير اللبن، وكده ضفنا كمان اللبن. هضيف البضايه والفانيليا، رشه ملح، هضيف كمان خميره الحلويات اللي هي البيكنج باودر، وهقلب كل المكونات دي كده مع بعض، وبعد كده اضيف الدقيق. دلوقتي بقى اضيف الدقيق، بسم الله كده الكميه كلها، واخلط الدقيق لحد ما اوصل لعجينه متماسكه زي ما هتشوفوا دلوقتي. انا بقلب بس كده، لكن هعجن بايدي كده اهو لحد دي بس ما يتشرب بكل المكونات السايله، وهعجنها بايدي كده اهي. نلم بقى العجينه، مجرد بس ما نلمها، ما بنعجنهاش كتير يعني كده. العجينه خلاص اهي، بصوا بقى ده شكلها كده. ونبدا نقسمها، هقسمها لأربع قطع، وكل ربع هقسمه برضو لأربع قطع كده. وهقسم الربع كده بالشكل ده. بصوا الربع الواحد قسم برضو لأربع قطع، واكور كل جزء بالشكل ده كده. وكده بعد ما قطعتها بالشكل ده غطيتها بالاسترتش الغذائي، هسيبها ترتاح في التلاجة لمدة ساعة، وبعد كده نشوف هنكمل مع بعض ازاي. دلوقتي بعد ما العجينة ارتاحت نجيبها كده، وهنرش شوية نشا كده. هنجيب كده قطع قطع، نحط عليها نشا، وابدأ افردها. لحد ما تبقى رقيقة خالص. بصوا بقت رقيقة ازاي. هخليها كده على جنب، واجيب قطعة تاني برضو اغلفها بالنشا كده. لو ما عندكيش النشابة دي ممكن تعمليها بايدك، يعني هي العجينة لينة جدا اهي. انا بس برققها كده بالشكل ده. بقت رقيقة كده، هقوم حطاها فوق القطعة التانية، وهعمل كل الكمية بنفس الطريقة، واحط القطع فوق بعضها كده. بعد ما حطيت كل الطبقات فوق بعضها بالشكل ده، هنبدأ بقى نفردهم كده بالطول كده، واضغط عليهم قوي علشان تبقى مورقة. بصوا فردت العجينة كلها بالشكل ده، بصوا اهي. بصوا قد ايه السمك بتاعها اهو. هبدأ بقى الفها رول. انا لميت بس الحرف ده علشان المساحة عندي مش كبيرة كده اهو. هنيجي بقى للحروف ونقوم عاملينها بمية
عشان العجينة تمسك وما تفتحش مننا واحنا بنقطعها. اهو كده، وابدأ اقفلها. هقطعها كده وابدأ اقطعها حلقات كده. بصوا بصوا مورقة من جوه ازاي. وبعد ما قطعت العجين بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، جبت صينيه ودهنتها الزبده اللي كانت معانا، واقوم جايبه قطعه قطعه وافردها بالراحه كده. بصوا كده اهو. وهقوم جايبه المكسرات اللي احنا خلطينها مع بعض، اي نوع مكسرات عندكم. انا عامله ميكس مكسرات. وهقوم جايبه الحرف كده. بصوا بالشكل ده، واقوم حطاها في الصينيه. اعمل معاكم واحده كمان اهي، نفردها بس كده، واقوم مسكاها حاطه شويه مكسرات، وهقوم لو فتحت منك كده عادي، هي كده كده مورقه، عشان كده حاطين طبقات النشا اهي. وكده بعد ما حشيت العجينه كلها بالشكل ده، هنجيب بقى الزبده اللي معانا، واقوم حاطه عليها كده كميه كويسه كده. هدخلها دلوقتي الفرن وبعد كده اطلعها واوريكم النتيجه. وكده الصينيه دي بعد ما خرجت من الفرن على طول نقوم ساقيينها بشربات الحلويات. زي ما قلت لكم طريقه عمل شربات الحلويات: كوبايتين سكر عليهم كوبايتين ميه وعصره نص ليمونه، ونسيبهم يغلوا على النار لحد ما نوصل للقوام اللي احنا عايزينه كده اهو. سيبها تشرب في الشربات ده شويه وبعد كده بشيلها منه. وكده اكون خلصت وصفتي معاكم لليوم. بصوا شكلها بجد، وصفتها سهله جدا وطعمها بجد تحفه وهيعجبكم. بصوا طعمها بجد تحفه. اتمنى ان انتم تجربوها وتقولوا لي رايكم فيها في كومنتات تحت الفيديو. وما تنسوش لو الوصفه عجبتكم تعملوا لايك وشير للفيديو. ولو اول مره تزوروني في مطبخ شطوره، ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد من مطبخ شطوره. وبألف هنا. مع السلامة.